بالجزم بوحدته بكبريائه بسلطان وبإعلام وبإعلام وبإيمان وبإثقال وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة, بوحدة, موحدة بوحدة, بوحدة, موحدة بوحدة, موحدة بوحدة وحيدا واحدا بلا مدد وجدد وجرب وبسط في الكمال وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ولا وزير له ولا مقارن له ولا مكاظم له ولا مداني له ولا ولا مضارع له ولا جلد بلد ولد جسد رسو وعزم له. وَلَا جذب غَصْبَ عِبَكَ بيت خَصْمَ لَهُ وَلَا وَزِيرَ لَهُ وَلَا مُقَارِنَ لَهُ وَلَا مُكَارِمَ لَهُ وَلَا, ولا ناظر لَهُ ثُمَّ نَشْهَدُ أَنَّ سَيِّدَنَا وَسَنَدَنَا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى <applause> الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها واستكبروا عنها لا تفتح لهم لا تفتح لهم أبواب السماء ولا ولا الجنة حتى يلج الجمل حتى يلج الجمل في سم الخيار. في مذنب آخر وقال النبي صلي الله عليه وسلم لا تصاحب إلا مؤمنا أو كما قال عليه الصلاة والسلام يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم <سؤال> وعلى آل إبراهيم <سؤال> إنك حميد مجيد اللهم <سؤال> بارك على محمد وعلى <سؤال> <سؤال> آل محمد كما وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يا رب ارحم السماء